انه الجمال مزبط اموره، مجهز حاله، خلصنا نحن كل امورنا، فقلنا يعني لازم نعزمها على الفطور. عرفتوا شو؟ لهلا ما فطرنا نحن. يا عمري مو انك جوعان؟ ها؟ مالك جوعان يا حياتي؟ خلينا نوش، ننوش بكرهك. لا يا عمري. خلينا نوش. okay okay. خلينا نوش. حبيبي لا تحول، خلص خليك خليك. طعميكي فول بدل هلا. تعالوا لنطلب الترويقه من مطعم لبناني. okay شوف شوف شوف. wow. شوف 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 يعني لا لا الاجواء كثير حلوة على زماننا فكرة. جوعانين لناكل. انا حبيبتي والله جاي على بالي الصفيحه الهيك، عرفتي؟ ماني مفكر روح فول وهي لا اكيد ما. عن جد، لانه خلص الفولات الصبح صارت الساعة 1. okay شو رايكم؟ شو بدكم تاكلوا؟ لحم بعجين. رح تعي نطلب لحم بعجين هاي قسم الفطور وهي. ايه شوف عندك حبش شو بدك؟ مع جبنه، في عندك جبنه معجوقه، معجوقه بالجبنه. معجوقه بالجبنه رح اشكل. ليش؟ رح افوت فوتي. كفته بالعجين لحم. انت شو جاي على بالك تاكلي؟ شو رح نطلب؟ انت حبيب بعرفك يا جماعة اللحوم. يا عمري انت شو بدك تاكلي قولي لي. اكيد طبعا على بالي جبنه يعني. بدنا يا اخي لازم يكون في بروتين okay بالاكل. بناكل لحم، بناكل بدنا لحم. بروتين. لو مهما صار قلبي باقي يضحك، ما بيقل فرحي ليل ولا نهار. عاشق قلبي الحلا عايش في الهوى، باقي الحب جنة قلبي ومشوار. خلونا نشوف هالمنظر الجميل. حبيبتي قربية لهون لو سمحتي، خلينا لبين ما يجوا الحبشكلات هذوليك. ايوه شوفي عاملين حسابي انا مو ملتزم بالنظام، بس والله انينة هالمي علي ما علي بتخوف. عجب شو انا ما عاد اتحمل. بتدفع على السفرة، بتطلع من هون بتطلع لك فاتورة 1000 درهم، تزعل على سعر المي. انا بتقول لحالك هي مي، هو ما بيع طلبتها مشان اسند التليفون عليها، بدك اترك له اياها قال له ما شربت. حسب. خلينا نبلش بالفلافل. خدي خبزتك. حاطين عليها سمسم. wow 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 مبين شيء يا اختي. الهرشه الهرشه يا اخ. لا لا سخنة شو نار. شوية بقدونس، حبتين بندورة. okay نيجي لهون هيك الطراطور الطحينية والحركات. ان شاء الله ريته الف صحة مطرح ما يسري يمري، والكل ظالم يهري. بسم الله. بتعرف انه اكلتي المفضلة الفلافل؟ هلا شو طيبة. هلا جاي المناقيش على الطريق، بس بدنا نبلش على الخفيف شوي شوي. على اساس اذا بتقرب لي على خبزتي وما اكلت الخبزة، خلصتي الفلافل وما اكلت الخبزة. فينا المخلل والله هيك السمسم اللي حاطينه. ما فيني اكون فيه. حركات ننوش ما بصير بلاها. okay اجت هي جبنه مع حبش، وهذا لحم بعجين، وهي كفته. okay انا اكيد ما راح افوت هالشيء هذا، لازم يكون ضمن وجباتي. لازم يكون في لحم. لحوم هي اجباري. قربيني هون لهون، بعد لي هيك انت مالك شغل. خلصت الفلافل ننوش.